صباح الخير صبايا، كيفكن؟ طمنوني عنكن. رجعت لكم بروتين جديد. اليوم فايقة من الصبح هيك، شلون بقلكن لما بتفوقوا ضايقين خلقكم، ما بتعرفوا شو بدكم تعملوا وماني مشتاقة اعمل شي، فقلت لحالي رح اجيب القهوة اعملها هون بالصالون. فاليوم حابة اعملكم قهوة العثمانية، لانه في كتير صبايا شافوا حالتي على الانستغرام وقالوا لي انه كيف بيشغلوا النار تحتها وكيف بيسووها، فحبيت اليوم احكي لكم عنها وكيف تتسوى. عن جد هي قهوة كتير طيبة ولذيذة غير القهوة السورية. حتى هي القهوة التركية مختلفة عن القهوة التركية العادية اللي بيشربوها. هي القهوة العثمانية اسمها منينجيتش، كتير طيبة. بتشتروها وهيك سعرها، انا اشتريتها 45 ليرة هذا الكيس. في ناس بحطوا لها مي، في ناس بحطوا لها حليب، فهي مع الحليب اطيب، وبتحطوا معلقة ابن. هلا شلون بدنا نشغل من تحتها؟ بنحط ملح مثل ما انكم شايفين. بحط تحت الفنجان ملح، ويفضل انه فناجين انه ما كتير تكونكم بتحبون ويخافوا ينكسروا، لانه في فناجين بطقوا صراحة. بعدين بنجيب مادة الكحول او مادة الكولونيا، بسموها كولونيا. بنحطها على الملح، وبعدين بنرجع بنحط الفناجين مثل ما كنتم شايفين، وبنجيب القداحة او الشعلة او الولاعة بيقولوا لها اهل مصر، ما صح؟ بنشغلها. وطبعا صبايا للسكر بتقدروا تحطوا سكر حسب الرغبة، يعني بتحبوها سادة أو بدها سكر. أنا صراحة بحط لها سكر. هلأ عن طريق النار الشغالة رح تغلي، وبعد ما تغلي بتصير جاهزة لتشربوها. هون صبايا جيت على غرفة النوم لأفرجيكم الأغراض اللي بدي أبعتهم لبنات حماي بسوريا. كيف اشتريت لهم من موقع موضة سيلفم. يلي بشتري منه هو موقع بتنزلوه عن طريق جوجل بلاي، بتشتروا منه التياب. وأنا اكتيت تيابي من عنده. كتير بتسألوني من وين هو، بيوصل اكتيت الدول. أنا بعرف خصوصا يلي قاعد بأوروبا بوصلكم. فهن بنات حماي نقوا المانطويتين، وحدة نقتها زيتي وحدة نقتها هذا اللون. بيجي فيه هيك على الكمام جلد مثل ما انكم شايفينه أبوعة. وهذا القماشة كتير حلو، عجبني أنا صراحة. ولبسه سهل هيك بالسحاب، وكتير يعني منيحة. سعره ممكن أنا جبتها 154 ليرة تركي بتذكر. بعدين وحدة من بنات حماي حامل، فحبيت أجيب لها كم قطعة. جبت لها هدول من آجار. بيجي فيهم أفرون مثل ما انكم شايفين. وهذا طقم كامل حلو إنه تاخدوه هدية، وداخليات وبيجامة طفل، وفيه كمان أبوعة وكفوف، يعني كامل مكمل، وحتى دقونة. هذا سعره 130 ليرة، كتير حلو كهدية. وجبت لون اصفر، يعني قلت لحالي انه بيتلبس للبنت والصبي. هي قالت لي معها صبي، فجبت لها هذا الطقم. هذا الطقم كتير كتير حلو. انا لما جبت ابني عمر اشتريت له هذا الطقم، طقم النزله هيك ملكي. وجبت لها هذا الطقم الاخضر، حسيته كتير حلو. هذا الضفدع هيك تصوريه وتاخدي صور ذكرى، كتير حلو عجبني. وكمان جبت لها هذا الشين هيك من الصوف، بتذكر سعره 10 ليرات من اجار. وجرابات، كان الجراب بتوقع سعره ليرتين. صبايا هون زوجي كان بده يروح على مكتب الشحن ليبعت الأغراض لإخواته، فأنا قلت له خدني معك من لانة. فرحت معه. بعد ما بعتنا الأغراض جينا هون على بحيرة كوتشكمجة. قعدنا بمطعم البلدية، بتكون أسعار رخيصة. فطرنا إني ما كنا فطرانين. بعدين قعدنا هون قدام البحيرة. بيتي بيطلع على هي البحيرة كوتشكمجة، كتير حلوة هي البحيرة، بنصحكم فيها تعالوا لهون، كتير حلو، خصوصا يلي جايين يعملوا سياحة باسطنبول، كتير حلوة. بعد ما خلصنا وقعدنا هنيك وهيك، قلت له خدني حباب على باجر ميدان. هذا المحل باجر افيمي كتير بينزل اغراض جديدة كل اربعاء، عنده تنزيلات كبيرة. فقلت لحالي بدي اروح اتفرج انه اشوف شو في عندهم. شوفوا هون اكتريت شغلات انا مشتريتهم من هون، المباهر، المزيتة، فناجين القهوة. اسعاره كتير رخيصة، وبنفس الوقت بنزل موديلات حديثة وشي بجنن. فإذا جيتوا على اسطنبول أو على تركيا أو أنتوا باسطنبول، بنصحكم بهذا المحل. شوفوا هاي تبعية الوردة يلي بحطها على ركن القهوة، يعني فيه أشياء منوعة كتير والله. صبايا إذا عم تحبوا الفيديوهات وعم تستفيدوا منها، بتمنى منكم تدعموني باللايك. ما تنسوا اللايك لأنه بدعمني. وفي كتير صبايا بقولك كيف بدنا نشترك. بتفوتوا على اسمي، جنب اسمي في كلمة اشتراك باللون الأحمر، بتشتركوا وبيطلع جنبها جرس، بتفعلوه على الكل وبصير الاشتراك. ولما بتفعلوا زر الجرس على الكل بيوصلكم فيديوهاتي أول ما بتنزل.
بعد ما رجعت حسيت كتير تغيرت نفسيتي وارتحت وكأنه جتني طاقة كتير كبيرة وحماس، فقمت أنظف. تذكرت إنه عندي علبة المكياج، يلي متابعني قبل بيعرف إنه فرجيتكم كيف إنه كنت منظمة بعلبة المكياج مكياجات اليومية. بس هي العلبة بتتوسخ وأنا ما أهملتها الفترة، فقلت لحالي لا لازم نظفها، خصوصا إنه الشغلات اللي بنستخدمها القلم الكريمات كلها بتطبع عليها أصابعنا بتتوسخ. والمكياج هذا لما بكون أصلي وما بيروح بالمي مشكلته صعب يتنظف. فجبت مزيل المكياج اللي عملته سابقا معكم بفيديوهات، وجبت فوطة وبلشت أحط عليها مزيل المكياج وأمسحهم لحتى يروحوا كل آثار الكريم، لأنه هذا أصلي فصعب يروح بالمي. وهلا وانا عم بشتغل اتذكرت موضوع كتير مهم لازم احكيه معكم. في كتير تعليقات بتجيني من صبايا بيقولوا لي انه انتي من وين؟ انا من سوريا من حلب، وكتير منهم بيقولوا لي انه انتي ليش ما بتحكي حلبي، يعني بتخجلي من اصلك؟ لا اكيد انا ما بخجل من اصلي، يعني ودايما بقول انا من حلب ومن سوريا، وبالعكس بعتز بهذا الشيء. بس مثلي مثل اي حدا متغرب، مثلا يجيبوا متغرب صار له شي 10 سنين او اكتر ما بيحكي نفس لهجته نفسها مستحيل. هلا انا صار لي 8 سنين ودائما يعني مع زوجي ما بيحكي حلبي، وزوجي شامي، وبيت حماي كمان شوام. مثلا عندي سلايفي من درعا مثلا متربين بالشام ما بيحكوا درعاوي خالص، بيحكوا شامي. عرفتوا شلون؟ فالواحد بياخد لهجة اللي قاعد معه اللي عايش معه. كمان مثلا عندكم مثال حيعطيكم اياه، مثلا زوجي عم بيحكي لي عن خاله جاي من امريكا، ضل 10 سنين بامريكا، رجع صار يقول لي صار يحكي عربي مكسر. ليش؟ لانه ما في حدا يحكي معه هناك عربي، فرجع حس اللغه العربيه يعني ما عم بيقدر يتذكر الكلمه بالعربي، عم بيتذكرها بالانجليزي. فكتير منا اكيد عايش بالغربه بيعرف هذا الشيء. فحبيت اوضح نظرتي. وبالعكس انا كتير في عندي كلمات لساتها حلبيه على فكره، ولما بحكيها قدام بيت حماي بيسألوني شو المعنى، لهالدرجة انه ما عم يفهموها علي. كنت بالبداية كتير كلمات انه ما يعرفوا علي شو عم بحكي بس هلا لا اختلفت 100%. بس في لهلا كلمات اللي بدقق بحكي بلاحظ انه بحكي كلمات حلبية لهلا. صبايا بعد ما خلصت تنظيف المكياج هلا وصلت لعند السفنجات، حطيت مي وحطيت شامبو الاطفال. عن طريق شامبو الاطفال مثل ما انكم شايفين هيك بعمل، وبكرر مرة مرتين بشوف لحتى ينضفوا. مثل ما انكم شايفين هدوك سفنجات نظفتهم، وهلا عندي هدول السفنجات البودرة عم نظفهم كمان، بيرجعوا كأنه جداد، ونفس الوقت بيكون عليهم مادة بكتيريا على فكرة نحن ما بنشوفها، بس انا لما اخذت دورة كوافيرا فرجتنا الان قديش بيحوا بكتيريا، فلازم ننظفهم باستمرار. بعد ما انظفهم مثل ما كنتم شايفين بعصرهم من مي، وبعدين باخدهم لمكان تاني لحتى ينشفوا، يعني بدهم هواء. كمان اكيد في كمان عنا الفرشاية اللي بنستخدمها لبودرة الخدود. هاي الفرشاية كمان بنظفها بنفس الطريقة، بتطلع منها كمية مو طبيعية. شوفوا قديش الكمية. هلا رح اخذهم على البرندة واحطهم لحتى ينشفوا، بس ينشفوا بدخله. هذا احلى شعور لما منخلص الشغلة يلي عن جد عايفينها على جنب وما عم نعملها، بنقول بكرة وبعده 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 وما بنعملها. عن جد بحس شعور كتير انجاز عملتها وخلصت منها والحمد لله. واليوم خطر ببالي اعمل لهم لاولادي اكل كتير بحبوها، هن دائما بعمل لهم اياها باستمرار، هي اطيب من مطاعم KFC وغيره والكنتاكي وغيره. دائما بعملها هي الطريقة. فأول الشي بعمل التبلة وبتركها حوالي 4 ساعات أو أكتر. حطيت أول الشي بيضة، وحطيت كاسة حليب، وحطيت البهارات اللي بتحبوها، فلفل أسود وملح وبابريكا وكاري
وحطيت سنين توم مهروسين، وكمان بتقدروا تحطوا بودرة توم، كمان بتقدروا تحطوا ماجي دجاج او بهارات الدجاج. واخر شي حطيت كاسة طحين حركتها منيح منيح. انا كنت جايبة الدجاج هون عندي جوانح، وجايبة فخاد، وجايبة دجاج كمان صدورة مربعات كبيرة، كل ما كان مربعات كبيرة كل ما كانوا احلى. وبعد ما نظفت الدجاج ببلش اسقه بالسكينة عشان تدخل التتبيلة لجوا. عن جد كتير طيبة هالوصفة وكتير لذيذة واطيب من المطاعم، وعلى فكرة ونظافتها بالبيت اكتر، يعني عرفتوا شلون. بعدين بلش اتبلها للدجاج. بعد ما اتبلها بتركها مثل ما قلت لكم ل4 ساعات لاكتر، كل ما تركتوها اكتر كل ما كانت اطيب على فكرة. يعني يعملوها بالليل وتاني نهار الصبح سووها. بعد 4 ساعات جيت على المطبخ وجبت القلاية الهوائية، لأني رح أعملها بالقلاية الهوائية. هلا أنا قبل لما ما كان عندي قلاية هوائية كنت أعملهم بالفرن، أو بتقدروا تعملون بالزيت، يعني زيت غمير، لأنه بتزبط كمان، لأنه هن بيعملوه بالزيت الغمير، بس إنه كتير كتير بتكون فيها حريرات وكتير مضرة. تمام. فأنا هون شغلت القلاية الهوائية على درجة، يعني الفرن يا أما درجة 160 يا أما 180 اللي بدكن إياه. إذا بدكن إياها على مهلكن حطوها على 160، إذا بدكن إياها على السريع حطوها على 180. هون جبت كيس ليمونة، هذا الكيس من إيكيا بيجي أصلي يعني ما بينشأ بسهولة، وحطيت فيه الكورن فليكس الذهبي. هذا بشتريه من أي ماركت، وبتلاقوه كمان بالبيم بأي ماركت. هذا الكورن فليكس بدنا ندقه عن طريق الكاسة ونهرسه، يعني مو ناعم ناعم ولا يضل خشن، عرفتوا، بس بدنا نحاول نهرسه قدر الإمكان بالكاسة. بصير كمان تعملوه بالمكسر يلي بتحبوه، لا تتقيدوا بأي شيء، بس أنا عم بعطيكم بالكاسة. يلي ما عنده مكسر كمان بتقدر تعمله بالكاسة، أنا بعمله بالكاسة دائما على فكرة، مع أنه عندي مكسر يعني للسهولة للسرعة. وبعد ما صار اللي بدنا اياه هون بنجيب الدجاجة وبنبلش نحطها بالكيس مثل ما انكم شايفين، وبحط وبعمل هيك بايدي مشان تتغطس بالكورن فليكس. بس تتغطس بحطها على الصينية على جنب شان قلية. شايفين هيك بيطلع شكلها كتير، يعني بيطلع شكلها كتير حلو. فنفس الشي بحط كل قطعة بقطعتها، وبرجع بعمل نفس الطريقة. أول شي بتقلل كمان وسخ صراحة، كتير بتقلل وسخ لما بتحطوا صحون، عن جد بيصير الوسخ أكتر، هيك بيكون الوسخ أقل على فكرة. شايفين ما أحلى الدجاجات طالعين عن جد. إذا جربتوا هالطريقة بنتظر الصور على الانستغرام. ما شاء الله هديك المرة أبدعتوا بكيكة الطواية، وكتير انبسطت عن جد على الشي اللي شفته. هلا بلشت احطهم بالقلاية الهوائية، انا بدهنهم شوي بالزيت النباتي وبعدين بحطهم بالقلاية الهوائية. وانتو كمان بالفرن بدكم تعملوا نفس الشي، وخلوه على 160 من فوق وتحت، واتركوه هيك حوالي ممكن 20 دقيقة حسب كل وحدة وفرنة، ما بقدر اكد لكم، بس لازم تدققوا على الفرن كل شوي وتطلعوا عليها. واليوم معنا تعليق مميز من ديما عم بتقول انه كانت لما بتشوف مثل محتواي بتقول عنه الناس ماديين، ناس هم الشهرة وكذا، بس بعد ما شافت محتواي تغيرت نظرتها 100 درجة. فالحمد لله، يعني هي الشغلة كتير نعمة كبيرة انه اقدر اغير نظرة انسانة من شي لشي تاني. فان شاء الله دائما كوني على حسن ظنكم يا رب. جينا على أهم شغلة. كتير صبايا عم يطلبوا مني إنه كيف بتنظفي البقعة الصعبة من اللبس، كتير عم نعاني فيها. في عندكم هاي الشركة هايجينيك، كتير كويسة كتير منيحة. أنا بجيبهم من ماركت الفيلة. وين موجودين غير ماركت الفيلة ما بعرف، بس ممكن موجودين بميجروس أكيد، لأنه بنوجدوا أحيانا بنزلوا بعروض آيوزبير. فهي الشركة كتير فظيعة. أنا جايبة بخاخ وجايبة هاي بتجي مع فرشاي. هاي بتجي مع الفرشاي بتكبسوها وبتحطوها مكان البقعة وبتمشوا، بتنتظروا عليها شوي كاتبيلكم، وبتحطوها بالغسالة وبتنضف. تمام.
أما البخاخ مختلف تماما. البخاخ هذا كاتبين عليه بالعربي، كاتبين عليه لشو بيستخدم إنه بتقدروا تحطوه بحوض الغسالة، وبيستخدم للفرش وللسجاد ولكتير شغلات. تمام. وكاتبيكم إنه بخوا عليه، يعني بخوا على القطعة شوي وحطوه بمي واتركوها وبعدين افركوها. عرفتوا؟ فهذا بيختلف عن هداك، بس انا بستخدمهم اثنيناتهم. البقع هدول بقع صعبة، يعني كانت بنتي شام جاي من روضة وكأنه كابع على حالة شوربة. انا بعد ما حطيت المواد ما فركت الا فركتين ثلاثة، وبعدين دخلتها على الغسالة، وبطالعة بتطلع نظيفة 100%، ما بقى عليها بقع. وكمان في صبايا بيقولوا لي يا تسنيم عم بيطلع ريحة أو عفن بالغسيل. أنا غسالتي مو بعرف إذا نفس غسالتكم، بحط البرنامج بعدين بحط الغسيل بعدين بتزمر، بطالع صوت إنه خلص هذا حدة. هي 9 كيلو، يعني حتى لما ركبوا لي قالوا لي بتعملي هذا الشيء. فأنتوا ما تحاولوا تكتروا الغسيل كتير وكتير يعني، وبنفس الوقت ما تحاولوا تحطوا غسيل فيهم مي، لأنه ممكن بيعطي ريحة بشعة. وهدول المحارم يلي بستخدمها مشان ما يخلطوا الألوان أو يحل شي على التاني. عرفتوا؟ هدول صناعة ألمانية. وهذا المعطر كمان صناعة ألمانية، كتير ريحته حلوة. هدول موجودين بترنديول وبالروزمان. واخر شي بحط بارسيل سائل، هو هذا الابيض بجيبه بستخدمه دائما للملون والابيض بس. اليوم بدي احكي لكم عن النشافه. كتير منكم طلب مني النشافه، ما بنصحها موجوده بالغساله، يعني انا ندمت بعد ما جبتها، لانه انا النشافه نفسها هي في الغساله. بفضل ان تكون النشافه لحال والغساله لحال، لانه بيكون برامجها اكثر. انا البرامج اللي عندي قليله كتير، هن 3 برامج. برنامج انه غسيل وتنشيف، وبرنامج تنشيف صغير، وبرنامج تنشيف كتير. مو كل الأغراض تنحط بالتنشيف، في أغراض بينكتب تحت عليها بالأبيض. لما بتشتروا التياب بيقولوا لكم ممنوع للتنشيف، وأكترية تياب الأولاد ممنوع للتنشيف لأنه بتصغر، وفي البناطين وفي كتير شغلات مثل الفساتين ممنوعة للتنشيف. فأكترية الشغلات قليلة اللي بتتنشف بالنشافة مع الأسف. إن شاء الله يا رب تكون عجبكم الفيديو، ما تنسوا من اللايك والاشتراك، وهلا بقولكم سلام.